سلام سلام فتواتن كبرانن أمل العالم تركو نيشانا لي بيتسب كمي تخانو كل سلام إنزامير مسكن بوكاني سلامي نسخاتكم وبن ببزالكم هو سلامكم بزح ترف قبل لي وبعد مولو تسفايا انقعدما نوشانا لي بسلام مزاخوب نيلو معنتي فيديو نازخو انكعا كم تلمود وغا ورقي نيلو معنتي وغا ورقي بناي وجي بعرب هاجراتنا بأوروبا هاجرات زلو يحيزلكم مزيز النيخو اسكع فيديو فتصاما نختكتاتلو بأخرتي عدب نشانا لي حدش تزخونكم سابسكرايب نبارا زخونكم كعا لايك شر بمقبار نختات براتاتو عني بتحتنا يلاو لايك شر نتقور لي كاو لبنا مسكن كيا سناي زانحيت سناي مكتتال همزة ولادتي خالد عملي ولا خدب علي دهت فوق علي نعي عيني وإنا جنا سندت سونا عين لامبالنا كل كاسا ولو بنفسا همس هاد انبر لولنا وافطو نسي آدم يواد هبر زومي يواد هاي سايد امان نسي آدم يواد هبر زومي يواد كبرات حواتي تمليسنا تاريخنا نينا لو ما عنتي على تسولس سنة سالسة ويكعا جولاي شوعات إزخون زلو بمجمرة نريو أب إمارات ويكعا يونايتد عرب إمارات أو دبي زركب واقع ورقيو أو دبي كم تزفلت ورق بدعمي يوزشيات مالتيو إنه واقع ورق أو دبي كن رخلنا بناي 10 شومان تكارات هنا كنجمر 10 شومان تكارات هاجر دبي مالتيو ناي بحرين ورق إز نقرأكم زلخو ناي بحرين ورق 10 شومان تكارات ب400 13 نتوي 00 سنتيم درهميو كشيات وعيل زلو زي أو دبايو نيزي واقازيك نقرأكم كلهو بزي من عينة أكسسوري مالتم إتها ورقي نسخاتكم زمرسكم وديزاين مريسكم نيتها ورق ترى جنزة بتشا أو العليو نيك زهراي ني سرحتنا ني حد نقر سلزلو نيتها ورق بتشا يت نقرأكم زلو مالتنا ني حد نقر وسهم دما كوسهم يخلي من جزي أو إثيوبيا يكون أوروبا وعرب هاجرات واقع ورقي ناب سوشيال ميديا كوز وخليك أنا محاورة ميديا كوز خلو نيتها ورقي ترى جنزة بتشايم واقع زوزو كاو لك عكازيهم كتكرم سالكم دما نيزي دما توسخني هو يلوم إذن أقرأهم مالتيو ناب دق زوز واقع جن نيتها ورقي واقع يازي بالباطل هو ذلكم مالتيو قتلنا نريو بعد 20 حرن كاراتي يكون 20 حرن كارات أو هاجر دبي ناي بحرين ورقي نحنت جرام ب430 نتوي 0.6 سنتيم درهميو كشيات وعيل زلو مالتيو بمغزال نريو بعد 20 كلتن كاراتي يكون 20 كلتن كارات أو هاجر دبي مالتيو ناي حنت جرام ورقي ناي بحرين ورقي إذ نقرأكم زلخو ب450 نتوي 5 سنتيم درهم كشيات وعيل له أو دبي يكون بأمريكا بيتم بوتا ناي بعلتن ورق اللون يوجد لما ناي بحرين ورق يوزوري مالتيو قتيلنا نريو بعد 24 كارات يكون 24 كارات أو دبي مالتيو ناي حنت جرام ورقي ب491 نتوي 45 درهم كشيات وعيل له انكري كنعزو خلنا ودبي نشتن وساخ أرينا اليوم مسناي سعودي كورادر كلجن أو سعودي نشتن كنس زبالة أيو نشتن كم 5% كناش على ومسناي ربعنا مسناي سعودي وسعودي كنس مهلتي مستي زنه واقع خنا ورادر خلنا إن أو دبي زلوا واقع ورقي كم زي مثل كفرات حواتي إسخاتكم كذي حساب ليتونيكم أو دبي زجزاهم دوما أكمين تزحفوا ليهم مالتيو كاتيلنا نريخ عني أو سعودي عرب زلوا واقع ورقينا كر مالتيو أو سعودي عرب واقع ورق كان خلنا بناي 10 شومان تكارات كن جمرينا مالتيو أو سعودي عرب بعال 10 شومان تكارات كان خلنا نيحان تجران ورقي ياهو ناي بحرينيو من جزي أنا زنقرأكم ناي بحرين ورقي مالتيو بعد 10 شومان تكارات نيحان تجران ورقي ب415 نتوي 00 سنتيم ريال كشيات
وعيل هلو أب سعود عرب مالتيو إزي أنا يتورق جرام بتشايا أو العلي دوما سعود حزنا أو النت لك خم إثيوبيا يا بات سخف الحزيت زعابي يخفل تايديو نجبر ني منجست زجبروا جبري ويكعبات زبحلو من هنا نفس حزي لك خم إثيوبيا كمية 15% تخفليا مالتهم إتهم نجاريتات نمنجستي 15% كافت نساتم زرقوا 15% نمنجستي جبروا له مالتيو زي ما سخاتكم هم تخفلونا نعمل حزي أنا درسين زبالنو درسين تحت أرز قيمكم نايفات تخفليهم درسين تحت زيت اللي قيمكم جين ناي 15% زيك تخفلوا تدخلوا جين دما لأنه حوار ورقهم تتأفيقوا ويكعني ورقهم كتشهدوا ونحر أخي دليهم ورقات جزء أخيو أمس اللي ويكعني رأينا نكتب بحال تدخلنا من زي درسين بدعم يستقم جين دما ورق نبعتهم معلومة لك أخو نبعتهم تخينك يتهورك صريت هاي صريت بعتهم تفرطوا وياهم نبعتهم يا سلازيك شوط عيانس هي شوط أنواع اللي حتى لو خاينكم جن درسين بزي درسين وكعب بزي نايبات تجوزوا تخليهم بقولك على ما 15% كنا شيء كبار لكم كم ناتكم أما راز يوم مالت يودك عبيت واي يردكم كله تسفاي جبر كتيلنا نريو بعد 21 كارات يتخون 21 كارات ناي بحرين ورقي أب هاجرة سعود عرب مالتيو ني حنت جرام ب400 سوسان شعتن ندوي سوسان 5 سنتيم رياليو كيشياد وعي لزلا كتيلنا نريو بعد 22 كارات يتخون 22 كارات أب هاجرة سعود عرب مالتيو ناي بحرين ورقي حنت جرام ب400 سوسان ندوي 58 سنتيم ناي سعود عرب رياليو كيشياد وعي لزلو مالتيو كتيلنا نريو عني بعال 24 ويكعا بعال حدا وكعيت زبها الوركينا كرئي نايزي واقع هاجر سعود عرب مالتيو ني حنت جرام ورقي ب500 كلتان ندوي 51 سنتيم ريال ايون ناتشايطة وعي لزلو أنا أو سعود عرب حزي صبو عداق أيزونيو استرقاق أيزونيو جن أي فلت من البات ازيني قرد ساعاتين هيدا ساعات ما كوسخ يخيل كأيكون دخل معتنا معطي بساعتها اللي ينتون بتعم يزق عيار ومالتي كبرات حواتينا بتشاكن حزي استرقاق عواقا ورق أيزونيو كاتيلنا نريخ عني أو هاجرة بحرين زلويو بايزوي اسكي سعود اسجزاهم تمالي ويلو ما عند اسجزاهم تليهم بخند جزيهم بتعنز أقربكم ولا جزيهم تعنز نجركم كارات ويس كاب لعلي كاب تحت نزل لكم ينتزحفوا لي تسفى جبر مالتي كاتيلنا نريو أو هاجرة بحرين زلوا ورقيو بحرين بعد 24 كارات نحن تجرا ورقي يا ناي بحرين ورق ناي على ورقي مالتيو ب50 كلتن ناي بحرين قلي ديناريو ناي بحرين حزين لعلي 480 كما ب500 لعلي 500 كم معلتو هذا شيء وصحي الناس لك كم ورق حوالنا بحوالي حزين لعلي 500 يحول ناي بحرين دينار سلازي بعد 4 كرات ب50 كلتن ناي بحرين دينار كشياد وعيله لو مالتيو كاتيلنا نريخ عني بعد 20 كلتن كارات يكون 20 كلتن كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام ب46 ندوي 23 سنتيم ناي بحرين دينار كشياد وعيله لو مالتيو كاتيلنا نريخ عني بعد 21 كارات يكون 21 كارات ناي بحرين ورقي نحنت جرام ب44 ندوي 10 سنتيم ناي بحرين دينار كشياد وعيلا لو معنتي علة سولوس سنة 3 ويكعا جولاي شوعتي زخون زلو رقع بيت وي لو معنتي ياو يمثل واقع ورقي صباح دما بناي وشتا عدي من البات حد شوار حيث لازوخانا بحد شوار حدما انتاي حيزامي مزيخونا ويتبقى زلو واقع ورق نزل لما صباح يسلكم كمزيا لايك شر مقارقن أي توحد اللي مالتي كبرات حواتي بزيحكم لايك شر نتقول لي دما كهاب لبنا مسكن قيا وركنا يمجز حساب نزلوا دما بوشت مسمار شير بهللو مالتي كبرات حواتي سكعب فيديو في الزامن استخدات لكمني كهاب لبنا مسكن قيا لايك شر سبسكرايب مقارب ما كيترو السعب دعمي نفتوكم نخبركم سلسلنايو باي باي ناباي لعدي بخدكدو مستن حزوتكي تبلا خديوخي حراي بلي نيتحنخي شقي وللا على خبو بايلا زحو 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 زحو
كدوم مستن حزتكي يا بلا كديوي قبل يني تحنخي شقا ولا